السلام عليكم، أهلا بيكم. معاكم كريم. في البداية بتمنى لكم يوم سعيد. في عالم مليء بالوحوش بتسعى الدكتورة كوكي وعالم المجهوليات وحيد رؤى لتأسيس مؤسسة مونارك اللي هدفها البحث عن الوحوش ودراستها بمساعدة الجيش المتمثلة في الضابط شوقي. لكن بعد زيادة عدد الوحوش وبعد سنتين من مقابلة التنين المجنح بيستعدوا يقابلوا اللواء باكيتا لأنهم محتاجين دعم أكبر من الجيش بسبب كثرة الوحوش اللي قابلوها، وبيعرضوا عليه أثر قدم لوحش عملاق. الأول ما بيشوفها بيقول يا ليلة سوخة يا ولاد، بس بيطلب سيادة اللواء إن هو يشوف صورة للكائن ده، وبيطلبوا منه كمية كبيرة من اليورانيوم المشع يوازي كمية القنبلة النووية اللي رموها على اليابان علشان يقدروا يستدرجوا المخلوق، لأن المخلوقات دي بتتغذى على الإشعاعات النووية. وبيقنعوا شوقي إن هم يواجهوا المخلوقات في مكان مكشوف أحسن من استناهم يجوا ويدمروا البلد. المخلوق ده بيشكل تهديد واضح للأمن العالمي، بالتالي باكيتا بيوافق. أما عن الخط الزمني التاني في الحاضر، شوقي بيعتبروه خطر على منى وبيحطوه تحت المراقبة في دار مسنين. لكن بيجيله منال وكمال أحفاد كوكي ومعاهم مي حبيبة كمال السابق، لأن أبوهم هشام اختفى في ظروف غامضة، ومونارك دلوقتي بيطاردهم علشان ياخدوا منهم شنطة وحيد رؤى اللي فيها كل أسرار حياته. وبيقرر شوقي يهرب معاهم ويدور معاهم على هشام لأن هو بمثابة ابن ليه، رغم رفض منال الفكرة لأنها بتكره أبوها علشان سابها. وفي الماضي بتوصل كوكي مع وحيد وشوقي لموقع استدراج الوحش علشان يصوروه ويدرسوه، لكنهم بيكتشفوا إن باكيتا مجهز صاروخ علشان يقتل المخلوق. هو لا عايز دراسة ولا نيل. وبيروح شوقي علشان يتكلم مع باكيتا ويقول له ان هو شايف ان في غباوة في الموضوع، لكن باكيتا بيقول له الجيش مش بيلعب يا شوقي، الوحش ده تهديد خطير للامن العالمي. انا مش ماشي باوامر يا ابني، في 4 فوقية والقرار كان خلاص ابادة المخلوق على الفور. احنا مش هنحطه في قفص يا شوقي، احنا كده كده هنشوف ايام سود، فما تزودهاش. اما في الحاضر بتهرب فرقة البحث عن هشام على سفينة متجهة لكوريا علشان يبعدوا عن عيون مونارك ويروحوا يقابلوا صديق لشوقي في كوريا علشان يوصلهم لألاسكا اللي اختفى فيها هشام. وبتنجح مي ان هي تنقل كل اللي كان موجود في شنطة رؤى على اللابتوب تحت. وبيحاول كمال يعتذر لها ان هو جرجرها معاهم لكنها مش طايقاه لان حياتها اتدمرت ومونارك بقت بتطاردها. وبيقرر شوقي يرمي الشرايط اللي موجوده في شنطه هشام عشان لو حد شافها من الامن هتعمل لهم مشكله، لكن كمال بيرفض ده لان الشنطه دي ممكن تكون الوسيله الوحيده ان هم يلاقوا ابوهم هشام، لكنه بيوافق بعد ما افتكر ان كل حاجه موجوده على اللابتوب بتاع مي. اما في الماضي المخلوق ما ظهرش وبدا يشك اللواء باكيتا ان في مخلوق اصلا، لكن فجاه بتظهر قرايات قويه على السونار وبيبدأوا يسمعوا الصوت المخلوق. وبنشوف ظهر جودزيلا طافي على المية وبيقول باكيتا هي أيام سودة فعلا. وبتحزن كوكي جدا لأنهم هيقتلوا المخلوق ومش هيعرفوا عنه حاجة أصلا. وبيحاول شوقي تاني يتكلم مع باكيتا لكنه حسم قراره. وبتوصل جودزيلا للصاروخ وبتضرب زئير مرعب وكأنها عارفة اللي هيحصل، وبيدي باكيتا الأمر بتفجير القنبلة. وبتجري كوكي وتحاول تعطل الإشارة لكن شوقي بيلحقها ويفجر جودزيلا وسط فرحة باكيتا اللي بيقول فرقعناه خلاص، وسط حسرة كوكي بخسارة المخلوق. وبنرجع للحاضر واثناء ما هما بيعدوا قدام الامن بدون جوازات سفر بيتقبض عليهم. وبيحاول شوقي يرشيهم لكنه بيتضرب في جنبه، بس بيطلع ده دوكو صديقه اللي هيساعده اصلا وبيجيب لهم طيارة نص لبة علشان يروحوا بيها ألاسكا. اما تامر موظف شركة مونارك اللي حاول يطاردهم قبل كده بتجيله مديرته نيفين وتعنفه جامد لان هو ما كانش معاه تصريح يعمل ده حتى نوال حارسة الأمن ما كانتش تعرف باللي بيعمله. وأثناء ما نيفين بتتجادل مع تامر، نوال بيجيلها مكالمة إن شوقي في كوريا دلوقتي وبتأمرها نيفين إن هي تروح تدور عليه، لكن نوال بتقول لها تامر مجنون زي شوقي وهحتاج مساعدة. وأثناء ما هما في الطيارة النص لبة بيتضح إن شوقي ما شافش هشام من فترة طويلة حوالي 20 سنة، بالتالي ما يعرفش عنه حاجة. لكن لما بيشوف خط سير طيارة هشام اللي وقعت بيقدر يحدد مكان وقوع الطيارة وخلاص هيروحوا على هناك. وفي الماضي رغم خسارتهم للمخلوق على حد علمهم يعني بيقدر شوقي يقنع اللواء باكيتا ان هو يسمح لهم بتمويل غير محدود، موظفين وادوات ومعدات وترابيزات بلياردو وبينج وكل حاجه لمؤسسه مونو عشان يلاقوا للجيش وحوش اكتر
يفرقعوها، وبيتفق مع كوكي علشان ما يتكررش اللي حصل، ولأن هو جندي مطلوب منه ينقل كل حاجة يسمعها للقيادة بتاعته. بالتالي بيقول لها مش مطلوب منك تقولي لي كل حاجة، لأن أي حاجة هتقوليها لي هروح أنقلها للقيادة، وكأنه بيقول لها استغفليني. أما في الحاضر بتدخل الطيارة في عاصفة رعدية نفس المكان اللي وقعت فيه طيارة هشام. بالتالي شوقي بيتولى قيادة الطيارة لأن هو أمهر من دوكو، وخلاص على وشك إن هم يخبطوا في جبل، لكن كمال بيشوف حاجة في الأفق لكن محدش بيشوفها غيره، وبيجهزهم شوقي للهبوط الخطير وبينجح يهبط بالطيارة بسلام. ولما بيسيبوا الطيارة بيلاقوا طيارة أبوهم متفرتكة وجواها جثة، وبيروح كمال علشان يشوف دي جثة أبوهم ولا لا، لكن بيطلع إن هي مش جثة هشام. وبيلاقوا خيمة وسط الجليد، ولما بيدخلوها بيلاقوا خريطة بخط أبوهم هشام وقلم مبري على طريقة أبوهم ورامي الهيش بتاعه. لكن بره دوكو بيكتشف إن فرامل الطيارة في الأرض، يعني الطيارة هبطت بسلام، أمال إيه اللي فرتكها كده؟ ولما بيروح يشوفها بيلاقي آثار خربوش كبيرة على الطيارة، يعني وحش ضخم هو اللي هاجم الطيارة، وبيصرخ فيهم يلا نمشي من هنا، وبيجري علشان يشغل الطيارة، وبيشوفوه وبيجروا عليه وبيحصل انهيار أرضي، وبيشغل دوكو الطيارة ويروح عليهم، لكن بيظهر وحش ضخم ويهاجم الطيارة اللي جواها دوكو ويطلع جليد من بقه يجمد الطيارة كلها، ومعاها دوكو بيفرتك الطيارة ويطلع زئير مرعب ويدمر الطيارة تماما، وبيرمي عليهم جثة دوكو، وبيطلعوا يجروا ويسيبوا كمال اللي بيشوف مسدس وميض على الأرض وبيحاول يضرب على الوحش، لكن تصويبه كان زفت وبيطلع يجري. في الأثناء في مركز رصد جنب ألاسكا دكتورة برايز موظفة مونارك بتسمع صوت بيب على جهاز رصد، وبتبلغ المديرة نيفين. أما فرقة هشام بيجروا كلهم يستخبوا جوه جبل، ومي بتعنف جمال إن هو وقف وضرب نار على الوحش، لكن أثناء ما الوحش بيشمشم عليهم بتقع مي في بركة مية متلجة، وكده المية بلت هدومها وهتسقع أسرع، وبتكتم صرختها علشان الوحش ما يسمعهاش. وأول ما بيمشي الوحش بتصرخ وبيكتمها شوقي ويقول يلا نتحرك بسرعة. وبيفتكر كمان ليلة افتتاح معرضه وأمه بتشجعه، لكن أبوه مش موجود علشان يشوف أعماله، لكن أمه بتطمنه إن هو هيحضر، وبيخرج علشان يروق شوية. ولكن وهو بيصور باب معرضه بتعدي مي بالصدفة وتقول له أنت صورتني يالا، وبتطلب إن هو يحذف الصورة، وبيجر معاها كلام، وكان ده اليوم اللي اتعرف فيه على مي. وبياخدها للبيت وبتشوف اللوحة اللي رسمها وبتعجبها جدا وبتستغرب ان هي مش في معرض. ولما بنرجع للحاضر بيسأله عن خبرة شوقي في الوحوش، لكن هو ما واجهش وحش زي ده قبل كده، وبيتجهوا للساحل، لكن كمان بيحاول يخليهم يروحوا ناحية المبنى اللي شافه من الطيارة، لكن محدش غيره شافه، وبيروحوا ممتعضين. لكن بعد فترة بيزمزقوا لان هما ما شافوش المبنى اللي هو شافه، وبيرجحوا ان ده مجرد خيال عنه. وبتشوف منال الضوء من بعيد وبتقترح ان هم يروحوا للضوء ده لان هو حاجة ملموسة شايفينها، لكن كمال بيرفض ويقول لهم المكان قريب، وبيصمم ان هو يروح حتى لو سابه. بالتالي شوقي بيقول له روح يا كمال، واللي يوصل الاول يساعد التاني. وبيفترقوا، كمال يروح ناحية المكان اللي هو شافه وهم هيروحوا ناحية النور. وفي مقر مونارك الدكتورة برايز بتقول لنيفين ان هي رصدت اشاعات جاما نووية ومصدرها تحت الارض في ألاسكا، واخر مرة رصدوا اشاعات زي كده كانت قبل ظهور جودزيلا عند الكوبري. وبدأ يسمع كمال أصوات وهلاوس، وإزازة المية بتاعته بتتجمد. أما مي بدأ الصقيع يتغلغل جوه جسمها وبدأت تتحرك بالعافية وجالها هلاوس برضه، وخلاص جسم كمان مش قادر يشيله من على الأرض وبيقع. لكن شوقي ومنال بيتفاجئوا إن هما رجعوا لنفس الخيمة وكأنهم مشيوا في دواير وبيرجعوا لنفس المكان. وشوقي بيقول لمنال ده بسبب الوحش هو اللي بيتلاعب بعقلنا، وبتقع منهم منى، لكن منال بتصر إن هي مش هتسيبها، وبيقعدوها في الخيمة ويولعوا النار علشان يدفوها. ومي بتقول لمنال لو حصل لي حاجة بلغي أختي ليلى. وبيقول لها شوقي لازم نشعل النار أكتر عن طريق حرق الأوراق اللي كانت في شنطة أبوكي بكل أسرارها بقى. ومنال بتقول له ولع براحتك، لكن فجأة الأرض بتتحرك، وبيقول لهم شوقي يلا نخلع من هنا، وبيظهر الوحش من تحت الأرض وبيبتلع الخيمة بالنار. لكن شوقي بيقول لهم جات لي فكرة عبقرية. أما في مقر مونارك المديرة نيفين بتعمل اجتماع علشان يناقشوا قصة القرايات الأرضية لإشعاعات جاما، وتامر بيزعق فيهم ويقول لهم ما نقدرش نتجاهل ملفات وحيد الرؤى، وشوقي هناك دلوقتي في ألاسكا ومعاه الملفات أكيد يعرف حاجة إحنا ما نعرفهاش. وبيفكرهم بالهدف أصلا من مونارك إن هم يحذروا الناس قبل الهجمات اللي بتحصل علشان محدش يفقد عزيز عليه. أما كمال بدأ يهلوس بابوه هشام وبدأ يشوف هيش قلم الرصاص، وبيمشي ورا الهيش المرمي على الأرض لحد ما بيوصل للمبنى اللي شافه من الطيارة، وبيتخيل أبوه حضر المعرض فعلا ويقول إن هو فخور بيه وبالمعرض اللي عجب الناس كلها. وبيدخل المكان وبيلاقي هيش القلم الرصاص وجهاز اتصال، وبيكتشف شوقي إن الوحش بينجذب ناحية النار ودمر الطيارة لأن هو حس بحرارة
حرارة المحرك، بالتالي بيقرر يجذبه بأكبر قوة حرارية عن طريق وقود الطيارة اللي معاه علشان يديهم الفرصة إن هم يهربوا ناحية الساحل من غير ما يطاردهم. وبتشوف مي جثة دوكو، لكن منال بتطمنها إن هم هينجوا، لكن مي بتقولها لو مت خلي شوقي يموت معاي. وبيرش شوقي جثة دوكو بالوقود علشان نولع فيها، لكن بيظهر فجأة الوحش ويقول وبتطلع تجري مي ومنال، وبيصرخ شوقي علشان يبعد الوحش عنهم، لكن مفيش جدوى. وبتشوف منال طيارة وتطلع تجري عليها، وبتقع مي وبيجي الوحش ناحيتها ويضرب جليد من بقه، لكن مي بتتحامل في الشنطة واللابتوب. ويقرر شوقي يولع في الوقود وينفجر ويطير شوقي، والوحش بيسيب مي ويروح ناحية النار، وبتجري منال ومي ناحية الهليكوبتر. وبيفوق شوقي ويطلع يجري معاهم ناحية طيارة الهليكوبتر، وبيطلع ان اللي جايب الطيارة الهليكوبتر هو كمان. وبيطلع كلهم يجروا قبل ما يلحقهم الوحش، وبينجحوا فعلا ان هم يهربوا على اخر لحظة. لكن شوقي بيلاحظ وجود فجوة ارضية وسط الجليد طالع منها نور ضخم، لكنه بيلاقي اللابتوب اتجمد تماما. ولما الهليكوبتر بتهبط بيلاقوا في استقبالهم تامر موظف مونر. ده كان ملخص الحلقتين 3 و4 من الموسم الأول من مسلسل مونر. إن شاء الله هعمل فيديو لكل حلقتين جداد. لو عجبكم الفيديو ده بقى متنساش تدوسوا لايك وشير للفيديو عشان نقدر نوصل لعدد أكبر من الناس. ولو عجبكم المحتوى بتاعي متنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان ما يفوتكوش أي فيديو. ولو بتتابعوني على الفيسبوك اعملوا لايك وفولو للصفحة، ويا ريت تدعوا لأهلنا في غزة عسى أن تكون ساعة استجابة. بس ما تخلوش أي فيلم أو أي فيديو يلهيكم عن الصلاة وعبادة ربنا. خلاص كده الفيديو خلص، اشوفكم في الفيديو الجاي. سلام عليكم.